نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. نعم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: الذين تتوفاهم الملائكة يقبض أرواحهم ملك الموت وأعوانه. قرأ حمزة يتوفاهم بالياء وكذا ما بعده، ظالمي أنفسهم بالكفر، ونصب على الحال أي في حال كفرهم. فألقوا السلم أي استسلموا وانقادوا وقالوا ما كنا نعمل من سوء شرك، فقال لهم الملائكة: بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. قال عكرمة: عنا بذلك من قتل من الكفار ببدر. فادخلوا أي قال لهم ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين عن الإيمان. وقيل للذين اتقوا، وذلك أن أحياء العرب كانوا يبعثون أيام الموسم من يأتيهم بخبر النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا جاء سأل الذين قعدوا على الطرق عنه فيقولون ساحر كاهن شاعر كذاب مجنون، ولو لم تلقه خير لك. فيقول السائل: أنا شر وافد إن رجعت إلى قومي دون أن أدخل مكة فألقاه. فيدخل مكة فيرى أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فيخبرونه بصدقه وأنه نبي مبعوث، فذلك قوله: وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا، يعني أنزل خيرا. ثم ابتدأ فقال: للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة كرامة من الله. قال ابن عباس: هي تضعيف الأجر إلى العشر. وقال الضحاك: هي النصر والفتح. وقال مجاهد: هي الرزق الحسن. ولدار الآخرة أي ولدار الحال الآخرة خير ولنعم دار المتقين. قال الحسن: هي الدنيا، لأن أهل التقوى يتزودون فيها للآخرة. وقال أكثر المفسرين: هي الجنة. ثم فسرها فقال: جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين مؤمنين طاهرين من الشرك. قال مجاهد: زاكية أفعالهم وأقوالهم. وقيل معناه إن وفاتهم تقع طيبة سهلة، يقولون يعني الملائكة لهم سلام عليكم. وقيل يبلغونهم سلام الله، ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. يقولون يبلغون سلام الله، يقول ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. نعم. يدعونها سلام عليكم، يعني يبلغونهم سلام. هذا قول. ادخلوا الجنة يعني هذا قول الملائكة، كما قال الله عز وجل: والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
نعم. إن شاء الله من فضله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله جل وعلا: الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. يذكر الله عز وجل موقفا عصيبا ينتظر هؤلاء المكذبين المستكبرين الذين مكروا لإبطال الحق، فمكر الله بهم وأتى بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم. هذا الموقف العظيم العصيب الذي ينتظرهم هو عند حلول الأجل ونزول الملائكة، ملائكة الرحمن جل في علاه، لقبض أرواحهم. وهنا يعاينون الحقيقة ويظهرون الاستسلام التام، لكن لا ينفعهم استسلامهم، فقد وقع الأمر وجاءت الملائكة لقبض هذه الأرواح النتنة الخبيثة المستكبرة. هذا قول الله عز وجل: الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. وتأمل وصف الله عز وجل لهم بأنهم ظالمي أنفسهم، فظلمهم وقع على أنفسهم، فكل من خالف أمر الله عز وجل فإن مخالفته مضرتها على نفسه ولن يضر الله شيئا، كما قال تعالى: إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان فلن يضروا الله شيئا. وقال جل وعلا: ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. فذكر الله عز وجل في هذه الآية إنكارهم لما وقعوا فيه من كفر وإجرام، فنفوا عن أنفسهم عمل كل سوء، ما كنا نعمل من سوء. وهذا من هول الموقف، فلا يجدون مخرجا غير الإنكار، كفعل الصبيان حين يرون متلبسين بخطأ أو زلل فيسارعون إلى الإنكار. فما أضعف عقولهم هؤلاء، أعلى الله يكذبون أم من بطش الجبار سبحانه يحسبون أنهم ناجون وقد وقع بهم الأجل وأطافت بهم الملائكة لنزع هذه الأرواح الخبيثة. وقد ذكر الله عز وجل في آيات أخر مثل هذا الموقف العصيب الذي ينتظر هؤلاء الكفرة، كما قال جل وعلا: ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. وكما قال تعالى: يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. وقد ذكر الله هذا الموقف العجيب العصيب على الكافرين في آيات كثيرة من كتابه، كما قال تعالى: ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
وقوله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وبما كنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. وقوله تعالى إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. وهذه الآية الذين تتوفاهم الملائكة مستأنفة في ذكر صفة وحال الكافرين، فإن الله عز وجل ذكر قبلها ما أوقع الله عز وجل من إتيان الله المكر الذي يمكرونه، وفي قول الله عز وجل قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. ثم قال بعدها جل وعلا الذين تتوفاهم الملائكة، يعني هذه الآية مستأنفة، فهم هؤلاء المستكبرون الله عز وجل ذكر أنهم ستنزل بهم الملائكة حين الوفاة فيحصل منهم هذا الكلام، أولا أن يستسلموا فليس لهم طاقة بهذا الأمر الذي نزل بهم، ولذلك الموت ليس منه مهرب، هذا الموت إذا وقع فليس لأحد أن يهرب منه. الجبابرة السابقين كلهم أتاهم الموت فأهلكهم، فهذا وعيد من الله عز وجل على الكافرين هذا اليوم المحتوم، وهو يوم خروج أرواحهم. وهذا خروج الروح إنما ينزل الله عز وجل الملائكة لقبض هذه الأرواح الخبيثة، فتوعدهم الله عز وجل بهذا اليوم كما استكبروا وكفروا وعاندوا ومكروا، فإن موعدهم هذا اليوم الذي سوف يستسلمون فيه فألقوا السلم استسلام تام، وأنكروا أنهم قد فعلوا شيئا فقالوا ما كنا نعمل من سوء. وقول الله عز وجل بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون، هذا الخطاب الراجح والله أعلم أنه من خطاب الملائكة، فإن الملائكة إذا نزلت بهم لقبض أرواحهم ثم أظهروا الإذعان والاستسلام وأنكروا أن يكون منهم عمل السوء، يأتي الجواب من الملائكة عليهم السلام
بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. والجواب ببلى هنا يجاب بها على النفي، فإنهم نفوا عمل السوء، فأجاب الملائكة الكرام ببلى، بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. ثم أيضا السياق في خطاب الملائكة أيضا: فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. فهؤلاء الملائكة أيضا يبشرونهم بأن مآلهم إلى النار، نسأل الله العافية، ويقولون لهم ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين، كما أخبر الله عن ذلك في آيات كثيرة، كما قال جل وعلا: قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وقال جل وعلا في غافر: ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وقال جل وعلا: وقيل للذين اتقوا وقيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ادخلوا ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. فهكذا يكون جواب الملائكة، فإن هذه السياقات كلها تدل على أن الملائكة هم المخاطبين لهم بهذا الخطاب. ثم قال تعالى: وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. لما ذكر الله عز وجل حال الكافرين المستكبرين المنكرين لما جاءهم من ربهم من الحق والهدى، ذكر حال المؤمنين المتقين الذين آمنوا وصدقوا بما جاءهم من ربهم من الخير والهدى والوعد الحق بالجزاء الأوفى. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة. قد ذكر المفسرون وذكر البغوي رحمه الله أن أن هذه الآية في شأن المؤمنين الذين كانوا في مكة، وكانوا يعني إذا سئلوا عن النبي صلى الله عليه وسلم وما أنزل عليه قالوا خيرا. أما الكافرون المشركون فقد ذكرهم الله عز وجل بقوله: وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين. قد ذكر المفسرون أن هؤلاء المشركين كانوا يقفون على أبواب السكك للحجاج يحذرونهم من النبي صلى الله عليه وسلم، ويقولون إنما جاء به ما هو إلا أساطير الأولين. وهنا يثني الله عز وجل على المؤمنين الذين يقولون يثنون على ما أنزل الله عز وجل به من الخير والهدى فيقولون خيرا. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا، يعني قالوا أنزل الله خيرا، هذا هو التقدير، أنزل الله خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. وقوله خيرا نكرة فتعم كل خير،
كل خير يحتاجه الإنسان في الدنيا والآخرة فإنه قد نزل به الوحي والقرآن، فأنزله الله عز وجل على رسوله. ثم فصل هؤلاء المؤمنون رضي الله عنهم وأرضاهم فقالوا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة. فهذا الهدى الذي أنزله الله عز وجل فيه سعادة الدارين، فمن قبله وعمل به أورثه الله عز وجل الحياة السعيدة الهنيئة الطيبة في الدنيا قبل الآخرة، مع الجزاء الأعظم في الآخرة، وجزاء الآخرة أعظم والآخرة خير وأبقى. لذا قال المتقون في هذه الآية المؤمنون: ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. فبين الله عز وجل في هذه الآية ما وعد الله عز وجل به المتقين المؤمنين بما أنزل الله عز وجل على رسوله صلى الله عليه وسلم، بأن لهم الجنة وأنهم سيدخلون الجنات، جنات عدن. وجنات عدن يعني إقامة، جنات إقامة دائمة لا تزول ولا تحول، نسأل الله من فضله. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار، هذا هو جزاء الآخرة الذي جعله الله للمتقين. ووصف الله عز وجل هذه الجنات بأن الأنهار تجري فيها، هذا الوصف كثيرا ما يأتي في القرآن، وذلك لأن الله عز وجل جعل في الجنة ما تلذ به الأعين، ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين، كما قال تعالى: وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. فالنظر إلى هذه الأنهار الجارية فيه لذة للعين. وأيضا لهم فيها في هذه الجنان جنات عدن لهم فيها من النعيم المقيم كل ما يشتهون، نسأل الله من فضله. ولذلك قال تعالى: لهم فيها ما يشاءون. وهذا من كمال النعيم، نعيم أهل الجنة، أن كل ما يشاءون ويشتهون يتحقق لهم. فالله عز وجل يكرمهم هذا الكرم العظيم بهذه الجنة التي وعد الله بها المتقين، وجعل فيها كل ما يشاءون يحصل لهم، كما ذكر الله عز وجل ذلك في آيات من كتابه. قال جل وعلا: لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسؤولا. لهم يعني وعد أنهم يعطيهم سبحانه ما يشاءون، كل ما يشاءونه يعطيهم سبحانه، نسأل الله من فضله الكريم. وقال جل وعلا: لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. وقال جل وعلا: والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. وقال جل وعلا: لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. فهذه الآيات كلها تدل على أن الله عز وجل قد وعد عباده المتقين بأن يمنحهم في هذه الجنة وهذه الجنات كل ما يشاءونه. وقد صح الحديث، بل هو في الصحيحين، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: في الجنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت
ولا خطر على قلب بشر. اقرأوا إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. هذا وعد الله الحق، نسأل الله من فضله وأن يجعلنا من أهل الجنة. وذكر الله عز وجل في هذه الآية أن المتقين المؤمنين إذا سئلوا ماذا قال ربكم قالوا خيرا، فأثنى الله عز وجل عليهم بقولهم، فإن قولهم هذا دليل على إيمانهم بما جاء في الكتاب وبما أنزل الله عز وجل على رسوله، وهذا في مقابلة الكافرين المستكبرين المعاندين الجاحدين الطاعنين بما أنزل الله عز وجل من الحق والهدى بأنه أساطير الأولين، كما سبق في آية سبقت في شأن الكافرين: وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين. وكثيرا ما يذكر الله عز وجل المقابلات بين الكافرين والمؤمنين، وبين الهدى والضلال، وبين النور والظلمات، وبين الجنة والنار. هذه كلها تأتي في القرآن في مقابلات، وهذه المقابلات لها معنى جليل: أن نحذر من الطريق الباطل وطريق الشر ونتبع طريق الحق. فكل هذه الآيات وأمثالها في القرآن في ذكر المقابلة ينبغي أن نتدبر ذلك وأن نفهمه، وأن نعي عن الله عز وجل ما يذكر من هذه المقابلة حتى نسلك الطريق الحق. فأي الفريقين أحق بأن يسلك الإنسان طريقه؟ وطريق المؤمنين المتقين. فالله عز وجل يذكر طريق الكافرين ويحذر منه، ويذكر طريق المؤمنين ويرغب فيه. لذلك الله عز وجل قال بعدها في شأن المتقين كما قال في شأن الكافرين، في شأن الوفاة حينما تحين بالمؤمن، كما ذكر الوفاة حين تحين بالكافر، نسأل الله العافية. فقال بعد ذلك: الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. فهذه مقابلة لحال الأشقياء الكافرين الذين ذكرهم الله عز وجل بقوله: الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء. فهنا يذكر الله عز وجل السعداء المتقين المؤمنين أنهم حال الوفاة تكون حالهم أحسن حال، ومآلهم أحسن وأعلى مآل. فوصفهم الله عز وجل بالطيب، فقال طيبين، وهو وصف عظيم ذكره الله عز وجل. الطيب ذكره الله عز وجل في آيات كثيرة، فوصف الله عز وجل به مساكن الجنة، فقال: ومساكن طيبة في جنات عدن. ووصف الله عز وجل حياة المؤمنين الصالحين بأنها طيبة، كما في هذه السورة من قوله جل وعلا: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ووصف كلمة التوحيد بأنها كلمة طيبة: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. وصف الله عز وجل المال الحلال الذي أباحه الله لنا بالطيب، فقال: فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. ونفى الله عز وجل استواء الطيب بالخبيث، فقال: قل لا يستوي الخبيث والطيب
ولو أعجبك كثرة الخبيث. وهدى الله عز وجل المؤمنين إلى الطيب من القول، فقال جل وعلا: وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. وجعل الله عز وجل الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات، وذكر والخبيثين للخبيثات، والطيبات للطيبين والطيبين للطيبات، فقال جل وعلا: الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات، أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. وأصعد الله إليه الكلم الطيب، فقال جل وعلا: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، إلى غير ذلك من الآيات في هذه المفردة العجيبة التي تدل على كل ما هو حسن جميل، وعكسها كل ما هو فاسد قبيح. فلذلك وصف الله المؤمنين حين الوفاة بأنهم طيبون، فقال: الذين تتوفاهم الملائكة طيبين. نسأل الله أن يجعلنا منهم. وهذه الآية يشبهها قول الله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. قال المفسرون في هذه الآية بأن نزول الملائكة عليهم السلام على المؤمنين متى؟ عند حلول الأجل، فهو نزول عجيب وبشارة عظيمة من الله عز وجل. فهذا المؤمن الذي عاش حياته في الاستقامة، نسأل الله يجعلنا منهم، وفي الطاعة في أشد المواضع، في أشد المواضع شدة. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم لما قالت فاطمة رضي الله عنها لما وقع الأجل والموت برسول الله صلى الله عليه وسلم، قالت رضي الله عنها: وأكرب أبتاه، فقال صلى الله عليه وسلم: لا كرب على أبيك بعد اليوم. فالمؤمن حينما يسلم نفسه لربه وينزل به الأجل فتنتهي الكروب وتأتيه البشائر العظيمة: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. بشارة عظيمة من ملائكة الرحمن، فيراهم المؤمن ولا يراهم غيره الذين يشهدون احتضاره لا يرونهم، لكنه يراهم ويفرح بهم ويستبشر، فتظهر على وجهه الأسارير بهذه البشارة العظيمة التي أنزل الله بها ملائكته
ألا هذا العبد، فيا لله ما أعظمها من بشارة. فنسأل الله أن يجعلنا منهم، وأن يرزقنا الاستقامة على دينه حتى نلقاه وهو راض عنا. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. فهذه الآية وآية فصلت إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا هي في معنى واحد. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. فتبشرهم الملائكة وتبين لهم أنهم أولياء الملائكة، أولياء لعباد الرحمن في الدنيا وفي الآخرة، وأن ما ينتظركم في الجنة وفي النعيم العظيم عند الله هو عظيم. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم، يعني كل ما تشتهي أنفسكم في الجنة لكم، كما جاءت الآيات لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. فكل ما يشاءه المؤمنون هو في الجنة. فتنتهي الكرب عن المؤمن وتنتهي الشدائد واللأواء والمتاعب والمصاعب عند هذه اللحظة، وتبدأ الكرب العظيمة العصيبة عند الكافرين في هذه اللحظة. فما أعظم الفرق بين الحالين. هؤلاء يبدأ لهم الفرج والفوز والنجاة والاستبشار وتذهب عنهم الكروب ويستقبلون البشارة العظيمة من ملائكة الرحمن، وهؤلاء الكافرين تبدأ عندهم الكروب ويبدأ فيهم العذاب من هذه اللحظة، فيتعذبون في إسلام الروح وينتزعها الملائكة انتزاعا كما تنتزع الشوكة من الشعر من السفود. وبعد ذلك ويضربون وجوههم وأدبارهم نسأل الله العافية عند الاحتضار وعند الموت. أما المؤمنون فيكون آخر ما الشدة لهم هو إسلام الروح لربهم عز وجل، ويبدأ بعد ذلك البشارة والنعيم. فنسأل الله جل وعلا أن يجعلنا منهم وأن يعيذنا من حال الكافرين وأن يعفو عنا ويغفر لنا وأن يرزقنا الاستقامة على الدين حتى نلقاه وهو راض عنا. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.